الحب لا يحتقر آخر، لا في جنسه ولا في لونه ولا في دينه ولا في عقيدته ولا في مذهبه. الحب يحب الكل ويحترم الكل لأنهم بني البشر. الحب الإلهي حب صافي نقي حقيقي، ملوش دعوة بأنانيتي وبذاتي، ملوش دعوة بعقيدتي وبفكري، لدعوة بالحب كقيمة في حد ذاته للآخر. للآخر النعمة، النعمة، نعمة الحب غير المشروط، نعمة عطاء الذات للآخر أيا كان، حتى لو كان سامري أو حتى لو كانت كنعانية. كنعانية يراها اليهود كلاب، كلاب، قالت له والكلاب تأكل من فتاة الخبز الساقط من مائدة أربابة. قال لها عظيم إيمانك، يعاملونك ككلب وأنا أرى فيك امرأة إيمان. ده الحب، ده الحب. واليهود المتدينين بتوع الناموس، رجال الدين بتوع الناموس، بتوع الشريعة، بتوع الوصايا، اتغاظوا، اتغاظوا انه بيحب، بيحب الناس كلها. فالناس حبته والتفت حواليه، والتفت حواليه الأسمى والفجار اكتر، العشرين والخطاة يدنون منه ليسمعوه. الحب ده غريب، الحب ده ما نعرفوش، الحب ده مش بتاعنا. ايوه ده مش بتاع الدين، الحب ده بتاع ربنا، مش بتاع الدين، مش بتاع الدين، مش بتاع الناموس. الحب ده بتاع ربنا مش بتاع الدين. فقالوا نقتل الحب، نقتل الحب الغريب ده اللي بيظهر قبح محبتنا المشروطة، حبنا للناس اللي زينا ولابسين زينا وبيتكلموا زينا وبيصلوا زينا وبيعملوا كل حاجة زينا، وإذا مش زينا يبقوا أولاد 60 في 70 ويستاهلوا الرجم. قالوا نقتل الحب. دي يد التعصب، بتكره الحب لأنها ما تعرفش تحب، وبتتغاظ من اللي بيحب كل الناس وبيقبل كل الناس وبيسلم على كل الناس وبيرحب بكل الناس وبيحضن كل الناس حتى البروستانت. هلما نقتله بسبب حبه لله وللناس. هل يموت الحب؟ الحب البشري يموت. ياما اتنين اتجوزوا عن حب، حب بشري، ومات الحب في شهر العسل بعد سنة. في ناس في شهر العسل ما لحقوش يا حبايبي، وفي ناس بعد سنة، في ناس بعد 7 سنين، في ناس بعد 25 سنة قال لك خلاص خدت مؤبد كفاية، روح الحالك بقى كفاية، خليني أعرف أعيش، لأن الحب مات. الحب البشري يموت، يموت، لأن حب مشروط، حب أناني، حب بحب اللي زيي واللي يبسطني واللي يعمل لي اللي أنا عايزه، اللي يعمل لي اللي أنا عايزه. لكن الحب الإلهي يقتل، يموت، يدفن. يحجز وراء حجر. ظنوا أنهم قتلوا حب المسيح للأثمة والفجار، وإلى الآن محبة المسيح ترحم الخطاة الذين أولهم أنا.